كنقولوا في حاله ما اذا ما كانش عندها مشكل كاع، يعني تريد المراة تغطيه الوجه، المفروض وهذا فرض انها تغطي بالطريقة التي تعود عليها المغاربه. ما يمكنش تغطي بطريقة غير يعني شاذة ونشاز في المغرب. المرشده كتقول لنا يعني حتى ولا بغات البنت تلبس النقاب، بمعنى تغطي وجهها، وديك حتى ولا بغات وكأن زعما الحجاب او لا تغطيه الوجه شي حاجة اللي هي دخيله علينا، على الاقل تلبس يعني اللباس المغربي، الحايك واللتام ولا الجلابه واللتام. وهي بنفسها كتناقض مع هذا الشيء اللي كتقول، ولابسه لباس حتى هو دخيل علينا. هذاك الشيء اللي لابساه هذاك ماشي اللباس ديال المغربيات، يعني فقط المنتقبه ما خصهاش تلبس، او لا رديتوها هي استثنائيه، قاعدة استثنائية او لا حاله شاذة. زعما حتى ولا بغات من باب الحريات الفردية تلبس على الاقل اللباس يعني القديم، وهي بنفسها ما لابساش اللباس ديال المغربيات. حنا كنلبسوا الجلابه، كنلبسوا الحايك، يعني عندنا لباسنا المغربي. شي مرات الانسان كيبقى وفي القضية ديالو لتفاهه خصومه.